ديال جي سونتر كاين تولي ما يبان كان مليون صاروا مليون جزائريه. ايوا كاين هاد السوسه هادي يروح بن صالح كيتصالح وهادي يروح كيتصالح باسكو نتا السبه كان تموسنا وسع الدواره اللي سلع عندها التاليين تشملنا لا ترانزيسيون ديموكراتيك لي زيليكسيون بريزيدونسيال كيبغينا كان تحتمل وإلا قارا غادي نكملو بريده كاع خمنتي محقرانيتها في جوج الجزائر لخاطر كيفاش نغذي المواد كسنا الدرابو وين يلبس ديالنا وين يرقازنا لنا وين تيلاوين لنا بغانا فرقا بغانا غرزان سمانا سياري سماوات بغانا نفرق نوقفو الجزائر اساكي يقدو الجزائر يدوكل ايوا كاين هاد اللينيا باللي غاساكي الجزائر تدوكل لكن يدوكل سيكورتا افيك تو لو بوبل نور افريكان دوتنا رومان يدوكل ساكي باسيفيك ايوا كاين يسعد ربنا يديسان كل بيستيز مغارزنتين الشاقة يوكل زيد داشن الامارات يوكل فرنسا الريح من تموزنا نكونو تكمينا ونتقبلارا ابريد نتالوي وانت عمي دارا لكن يدينا البتل قبايلي تلويث ما تمتيز نكملها من غنا ونتعمير لا نرد ما نرقم لا نخمين ديري نكملها لنا نبغى دولة خمس باطلين كاين صالح ولا اللي تورى شنو الاحوال نبغى هادي جديد اون ترانزيسيون ديموكراتيك سي لون انستونس بريزيدونسيال يوكل انا ديسكور دو داك الجزائري تسوقوا ناسا يوكل ناسا نعديو لا ترانزيسيون يتعطيو لنا 6 وكورن ناس 8 انا 4 وكورن ونعدي من بعد الريزيليكسيون الكالندري الكتورال اللي توالي الى خاتي ليليكسيون دون اسامبلي ناسيونال كونستيتيون ونتعمي دارا لو 15 سبتمبر 63 حتمنى غد بن بلا لو 15 سبتمبر 63 حتمنى غد بن بلا لو 15 سبتمبر 2019 بغانا غد حتمن ان بروسيسوس اراد ديالن اخمم من بن بلا البوم ديال جمال عبد الناصر الفتح الديب اشتاقوس القبلارة افريز النغي واكل الجزائر اتقيم الدوكل سوا الراويس غاس مخلفن يزوران غاس مخلفن يلساون لا معنا نكمل ايوا كي نازكا يالتي غمرت الجزائر تسعون يزافانيس ويكادي كرك من تمورس القبايل هذا سنينيا هكاكيا درك من ماسا اي قداشن اللي رونجارت
تقدر كمان الحركان الحكومة متبطلين اسمين نتلاغد فرنسا لوبيراسيون جمال وخسري زهرة نابال وغيار زوارة لا ليني شالي موريس وغحبي سنارة الساقين وصحب السمارة فياقين سلتي وكزوز للداير اكزوز للداير يدوكد وذرا تجميل يتربع دربر تيفي يتربع المغاربية تروي قلب كي تنزل شوفوا انت والكزوز عاي كمل تعاون تاكزوزنا اكزوز الدايرون يقار ولا شحباس ولا شتوالينا الفير
كنا نكون يقلق توجور داكيا. وي اللي توجور لا ميم سي اللي تابسون مي نكمل النضال ينس فاسون كريم توجور يحمل تامورتيس جامي يفرق كريم توجور يخرج الحق حاشا في الحق يتناضل توجور اوني توجور لا ونكمل ان شاء الله نكمل الحبسه داكيا الساكي غنمشي ديوانا ميل كل يوم الجمعه يخلفنا في الجمعات النضال سي 16 فبراير غيدو ذا زاري تفقد الساكي يفقد اكثر خاطر وانا باللي هذا فوياكي ورينوي راه غادي يسرح هذا فوياكي ورينوي راه تبدل في زاريا يبغى اتي سيمانه تيسحرص ما يحبس كريم طابو ما يحبس انا مغناس كريم طابو امر فغان افرقني زاريا ني زينونو فرقنا راه كريم زكاي سوال ارثكليا زكاي سوال الونيون زكاي سوال ارثكمات دونك اساكي غير زاريا سي تلمسان انا ماذا عنا سي الجزائر ما تمر راس تفغنت فيه والوال دانا كنت كريم طابو وكملنا منو غنسان الكومبا فا كونتينيي احبسو نحبسارا وجادي غير نبلغ الفرق غاد خدم من الشوال نعم راه حبسن كريم والي سوري حبسارا كريم والي اهنك ولا غيكون جزائريين كل يوم 40 مليون جزائريين بغينا منو كريم طابو ومازال تكملن يلا كريم نغولاشي يلا دائما يدنا غيلا ميرسي. الكل يلاحظ اولا بالنسبه لاعتقال السيد كريم طابو هذه الوقفه هذا التضامن الشعبي الكبير مع السيد كريم طابو اللي هو رمز من رموز النضال من اجل الديمقراطيه وليس منذ البارحه منذ سنوات طويله. نعتقد بأن اعتقاله والوقائع المنسوبة إليه لا تشكل جريمة في قانون العقوبات الجزائري وإنما تعبير عن آرائه بطريقة سلمية. على هذه نقول بأن هذا الاعتقال غير مبرر ولكن أكثر من ذلك لم حتى ولو أن هناك متابعة ليس هناك أي مبرر لاعتقاله وإدخاله السجن لأنه يقدم كل الضمانات وإنما هذه الإجراءات من الناحية الإجرائية ومن ناحية القانون نعتقد بأن وراءه خلفيات سياسية وهي نوع من إسكات الصوت المعارض لتوجهات السلطة الحالية. بالنسبة لهذه الجمعة 30 من عمر الحراك أنا طبعا نلاحظ جميعا بأن الحراك رجع بقوة نقول فقط بأنه يجب أن نستمر بطريقة سلمية مطالبنا معروفة ومشروعة وهي الذهاب إلى ديمقراطية حقيقية وشعب يناضل بصبر باستماتة بطريقة سلمية وحضارية لا شك بأنه صوته سيسمع أكيد إن شاء الله. هذه المسيرة هذه هي رد آخر على تهم النظام على تعنت النظام على عنف النظام على محاولة النظام خلق الفتنة في الشعب على محاولة النظام فرض ديكتاتوريته وتسلطه وطغيانه. هذه المسيرة سلمية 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 في وحدة وطنية حتى التغيير الجذري. لن تستطيع أيها النظام بعصبك وعصاباتك أن توقف سنن الله في الكون. لن تستطيع أيها النظام بعصبك وعصاباتك أن توقف سير التاريخ. لن تستطيع أيها النظام أي بعصبك وعصاباتك أن توقف سنة الحرية إرادة الشعب في الحرية. نحن عازمون مصممون وإن أردت أن تسجننا فاسجننا وسنكون الأحرار وأنتم السجناء. إن أردت أن تقتل شعبا فاقتل لكن الشعب سيموت على سلميته سيموت على حريته سيموت ليمتزج دمه بدم شهدائه في كل مكان. أنت الحر يا الأخضر برقعة وهم السجناء. أنت الحر يا كريم طابو وهم السجناء. أنتم الأحرار أيها النشطاء. أنت الحر أيها الشعب والنظام هو السجين. لا تردوا على استفزاز النظام. لا تردوا على عصبه وعصاباته ودبابه. سنواجهكم بسلميتنا
سنواجهكم بوحدتنا الوطنية، سنواجهكم بإرادتنا في التغيير الجذري. جمعة مباركة وتحية للشعب في كل مكان. جمعة 30 من الحراك الشعبي المستمر، هذا الحراك اللي عارف إمساك العصا مش من الوسط، ولكن ماسك العصا بمطالب شرعية ومشروعة. الشارع الجزائري منذ 22 فيفري واضحة مطالبه الشرعية، وهي رحيل كل رموز النظام وبناء جزائر جديدة. تزامنت هذه الجمعة مع اختطاف واعتقال وسجن المناضل الشريف الأشرس كريم طابو. كنا ننتظر أن النظام يذهب إلى إجراءات تهدئة، إلى إطلاق سراح المساجين، إلى فتح العاصمة أمام الجزائريين، إلى فتح المجال السمعي البصري، إلى فتح المجال السياسي. لكن هذا النظام المستبد بقايا عصابات بوتفليقة تريد إيصال البلد إلى انسداد، تريد إيصال الجزائريين إلى المواجهة. نندد باعتقال كريم طابو ونندد باعتقال باقي المتظاهرين منذ بداية هذا الحراك. هذا النظام يجب أن يعي أن رحيله قد اقترب، وأن الشارع الجزائري وأن الشعب الجزائري قرر أن لا يتراجع حتى بناء جزائر جديدة. مطالبنا واضحة، مرحلة انتقالية، ما كانش انتخابات مع العصابات، رفض انتخابات تنظمها هذه العصابة، والذهاب إلى مرحلة انتقالية لا تسير هذه العصابة. الشارع مطالبه واضحة، العصابة هي التي مطالبها متذبذبة، والشارع قرر أن لا يستجيب لأي مطلب من مطالب هذه العصابة. ندعو مرة أخرى إلى إطلاق كل سراح المساجين السياسيين الذين اعتقلوا منذ يوم 22 فيفري، وإلى فتح المجال السمعي البصري، وإلى ترك المجال للجزائريين لبناء جزائر ما يكونوش فيها رموز النظام السابق. كنت نظن كذوذ زي فرد سبيه استقى ساكي كتاب بوسني قاعد انا على خطا ينتقد هم شو منين قايد صلاح يتقال ذقنا يتقال كذوذ زي هي غيتناعل يسمى يغسيه يسماون يبدا يتساوي الحبس كاسني ديفغنا النيف كاسني ديفغنا في كذوث كاسني ديفغن في الوقا ما نتموت نتايا افايا كي غاكذو نتايا فقط باش دينيه ماشي دويدا غتفشلوض ماشي دويدا غتسوقض على خاطر نكوني نعولد سميت نفغا 22 في باهي باللي ونسو على سخام المناهات ثموثاكي سي مولانيس المناهات ثموثاكي غتنبنو سلساس لا نتساس العسكرينس لا نتا السداعينس يجمعها غير سبشل إما دفاع وكذود في مثال إلا غاد نجمع سخام لا بعد ونسى مقاضي الأعمار إلا غادي يروح غادي نجمع سخام إلا غادي يفهم باللي الوقت هكيا ديال الوقت المزيان ديال الوقت بغيدي حملين ثموث نسن ديال الوقت بغيدي كبغى ناس فنون في الصح أتيد في السفغن ديال كاكاس يجي سيدي 62 هاسا اوليك في لي زانستاسيون ياس كان طافو داك الحاجين سويد عندنا اشتاكي يفقند لي زاريستاسيون كي فقند باللي غادا بويا كاع قنتاس يوكادا طاس ينوا هادي السيكو ديس دايني ما يبداو يساوي الاحداث يمذانا يديفرون افتي ذات يديفرون في الصح يديفرون بشكل اللي هاد السلك تموت نسن مازالوا يفهمها بلا الوقتين الخوف يعدى الوقتين فوشل يعدى نكون يسكزيك نقاريتي ونكونوا نصوص سكزيك ذو كذا بيدنا الساقي يقن ميعقال وشكرا ميعقال واذا كنت نغنى في توكذوث واذا كنت نغنى بشكل ياسق من ثموثاكيه مسفهما باللي غادقي من الدوكلن المدى اسمها يغني وذا بوياكيه ودنا ثموث الجزائر يتهوينس دونك الصباح ياكي كوم دابيتود نروح دار السياج اون كومباني دي ميليتون دونك لاني دي 5 ملال غد السين لي ميليتون دي مغناصنا نملال ديال السياج من بعد نفقد نسوي القهوه جي روماركي ان موفمون انابيتويال ايفيكتيفمون ولا العسكر القايد اون سيفيل اكو دي تروطوار عقله انني ديجا بنيون مثلا قرنس مازيغ باتنا هذا ميليتون باتنا بغيت ديجا الصبحني نكسو باش تسقسي غادي والي امشي دا الحال امشي جا الحال اسكم في كالي عندنا غالا ايفيكتيفمون مدي حفظ شنو فورغون حفظ دا فورغون وكشمن غورنا لي سيفيل بروند لي سيفيل ندا سليم دونك نغاسلو نتالي راه سور كال موتيف غاد تحفسم نندا تحفسم غاد تكمل كوادنو نغاسلو نتمدو غير الكواد دابور نكيلو غير الكوادر نندا نحفس وذاك الناس ونحبس مرايون من بعد جو مسوي بريزونتي ناس دابور سو ديبوتي ونافي با الدروا دو ماريتي
رحنا لحبس وداك الجزائر حبس خثن ناس تصاريتي ما رقزنا كي خاطر واش شو خدمه نلحق التروطوار من ثنيه من الجزائريين مره اقلا ذو الجماعه 30 ان الحو الا ما يغلي ودافو ناس تلقى قد حسامت قد تزرمت بليك جاراون ذو قدود فرا اقدود يقول اي قار ونحبساره ونتشغلاره الا ما يغلو دافو من بعد كما صارت الجماعه الغاشي كما صارت الجماعه عندي مثلا بعد ولا وقالنا في منسن ارفدني ذي السيسن قرنيار داخل من بعد انا لي ميليتون انا 5 في البلاص انا نضرب على لي ميليتون يدي بنا الكوميساريا بون دينا نغاسنا شو الموتيف فور فيغ دبوي مارداكي اقارن اكزامان دو سيتوياسيون زي بارابور كوا تورا الى كنكيلي تورا تفكا تيغري وقدود الجزائري تيغري وقدود الجزائري ازن دينير كان اقلاغ الجماعه 30 تكوالي ما تكمل امنو غير تكمل تقرا ولا تغزيف تيمغور الجزائريين ديتيرميني وحبسنا راه الا ما يغدو دافو الساكيتو راه القايد صالح ولا شي ديوفا غادي يخدم سوا تيفرانين الا قاد يحسب بليك الشعب ني فوق في غادي يخدم تيفرانين هذا كي برا يوكل تيفرانين اكيد الجزائري طلب يد الحاجه غادي يروح للسيستم كي انكشم السيستم الجديد انكشم لا ديمقراطي انكشم الجزائر تقول الجزائر والزكاه انبنوا الجزائر لنا اكني تيفغا وكدود كي تيفغن هاد نقار صافي 30 الجمعه هي كيني نوالا بليك تمغور في كراوله درنوا لا سامباتي اما ذاك اللي ثمورتنا اما ذا على برا توالي لكم الدن اكدود الجزائري اش يزمر هذا يخدم اكدود الجزائري 8 وقرنا كي برا راه الطلب هذا يغلي وذافو يرنا ونتو خيراره دفير وخسخوا عناره لا سلحفوس لا العسكر لا جدرميا ونتو غالا دفير الا ما يغليو دافو وقايد صالح هذه نجمع حتى خميس خاطر لا سيتوياسيون لو ديباس دو لوان اكدود اي قارن فنو اون الجيري ليبر اي ديمقراطيك اي قارن يتنحاو كاع هذا روحناك وتنمير تنوير قناة الشعب بربر تيفي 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 قناة الشعب اسلم الوان يعطيكم الصحة سي فريمون سي لا شين سي بور نو با دير لا سول مي سي لا شين اللي قلنا تستويد اين لا سور التيران لي شان وذافو وديبيني كان ميثورا واقيلا توانزل بون اسينا كان القايد نيت العصابه تمزوارو العصابه ونعلم هذا شوت بون من العصابه الحقيقيه مازال السوره خاطر مازال تابع عندنا مازال تعدي البراج مازالوا كينا هذا عنده كبريد سلويث مي اين دينا الشرذمه يذكر سيد القران الشرذمه مي وري علي مالا باللي هذا الشرذمه ني يستغلين ويا هذا بو يحكمن مرات وليد ثوران لي جون كريم طابو باغ اكزومبل رنان صابور كاع باسكو بون سي ان ديتيني دوبينيون وين اختفي ستفان لي جوني اوليو باش ندفكن تمزدوخ باش ندفكن الخدمه هذا يعني خمن في من نسن مي ثنساوي نسنا الحبوس يقرب بازنيا غير طفنيه كي ور سعيغ ذا الشو ولا معنى لي جون سيرتو لو جون سي بور سا نتعيط ليبري لالجيري ليبري ماشي كان لي ديتوني باسكو لي ديتوني يتوطفن البطل
شاو ندير يعطيكم الصحة أمنوغ إلا غادي يكمل خاطر ويا تيفرانين واش توكين غدفكن اون بيريود دو ترانزيسيون أيغا صافي دير ثورة ثويما غدوية أيا السلمية ومن بعد وين كريم يونس ومن بعد وين غدا الفوت ومن بعد ثواغيث تم فرنسا يناد وإذا كون لا رضيضنا وإذا كون لا رضيضنا ذي عذاونا سي كراف يعطيكم الصحة et merci BRT TV. Bravo BRT TV. La lutte continue. aussi parce que c'est le moment ou jamais. bravo BRT TV يعطيكم الصحة. La lutte continue. BRT TV هذا كيتمنى غدا على بلاص اسمها بورقعه اسمها الخضر بورقعه بليس طابو جو بريفير قايد صلاح بن صلاح بدوي. نحو العصابه وزيدوا الكيان اللي في اليد نحو العصابه وزيدوا الكيان اللي في اليد نحو العصابه وزيدوا راك دينيغ ثورا كاينين الحركه كي ولغت وما يناقي 29 مارس اللي غدا كي الحصيني بردان ماشي داين يتسامر لاعب ça a donné énormément d'espoir ça veut dire que le peuple entier était mobilisé et que il pouvait faire entendre sa voix il se trouve que je me suis absenté depuis et qu'à Sagui ثورا دينيغ mars avril mai juin juillet août septembre disons à 4-5 mois de distance. J'ai l'impression qu'il y a un certain essoufflement. Mais il faut aussi relever le fait que c'est après les pluies diluviennes qui se sont déroulées donc earlier et qui ont probablement découragé beaucoup de gens pour venir marcher. Il se trouve aussi qu'il y a une espèce, certainement une espèce de lassitude. Il y a la rentrée scolaire, il y a l'été, le ramadan, etc. Mais on sent qu'il y a un certain essoufflement. Maintenant, il reste toujours des cartes maîtresses, il y a les élections et on ne peut pas trafiquer un chiffre de participation. C'est ça aussi qu'il faut voir. Il reste encore des cartes maîtresses pour le Hirak. C'est ça qu'il faut voir. Est-ce que vous pensez de la détention de Karim Tabou? Bien sûr. Je trouve que le régime est en train de se staliniser. C'est-à-dire qu'on arrête des gens pour des propos. Alors qu'il y a des gens qui ont commis des délits épouvantables et qui sont encore dans la nature, il se trouve qu'on arrête des gens, des hommes politiques qui émettent des opinions, des anciens combattants qui sont connus pour leur engagement, pour le pays et leur probité, et qu'on les arrête. Et ça, malheureusement, ça n'annonce rien, ça n'augure rien de bon. Donc, si je dois dire un mot sur Karim Tabou, c'est une très mauvaise voie qu'a emprunté le régime concernant l'arrestation des hommes politiques et généralement des citoyens qui expriment leurs opinions. Voilà. Donc c'est parfaitement condamnable. On n'arrête pas les gens pour des mots. C'est pour ça que je dis que le système est en voie de stalinisation.